قوم بوسه حبه هالقد. قوم بوس حبه هالقد. هذا قائد بيرفع اسم. شو؟ قائد بيرفع اسم لبنان. مرفوع اسم لبنان. الله عليك. ليه مستحي هالقد مروان؟ مستحي، shy هيك كثير مستحي هيك، مخجول، خجلان، ليه؟ مزبوط؟ مرتاح؟ كثير مرتاح. لأنه واطي. عادية. عم بتثبت نوتاتك بالمغنى الشرقي وهيك ثابتين نضاف، بس يعني ما شديتني، ما حركتني، ما حسيت بدي اقول لك شي محل، انا عم تغني حلو. ما بقى اذا يعني عربك نضاف وكل شيء، بس ما في هيدا الشجن، الطبقة يمكن ما فاتت على قلبي، ما حسيت فيه. لازم تكون اعلى الطبقة. اكيد اعلى، اكيد اعلى، اعلى بطبقة، طبقة ونص. انه بتقول لانك عالي، بتقول كثير كثير، هي كل وقت محل واحد يعني، ما فيها كثير انترفالات. انا بلاقيها اطلالي خجولة، متوقع منك اكثر بال final قصص دسمة اكثر. ايه لحس قد ايه انت خارج تربح. هالغنية ما بالنسبة لي ما بتاخدك لمحل بتخلي المشاهد او يقول لك شي محل، عم بتغني حلو بس ما في صح، في صح، مش كل شيء على طول صح هالقد، يعني لازم يكون هالقد صح. مرات القصص اللي فيها احساس اكثر من مغنى الصح بتوصل اكثر للناس، ما وصلتني.